ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ الفيديو ده من اسمه معروف يعني انا هعمل فيه ايه. انا جاي بس ادردش معاكم شويه. اطلع بوشي شويه عشان النصيحه دي خدها من باشمهندس ابو بكر، شكرا ليه هنشيله له تحت في الفيديو. باشمهندس ابو بكر من الناس اللي بكلمها دايما بتساعدني، يعني لما احب اسال على القناه وكده. فهو الراجل قال لي حاول تطلع بوشك اكتر وكده. انا ما عنديش اي رهاب اجتماعي من اي نوع، فانا بحب اطلع جدا اصلا، بس هي الفكره ان انا كنت حاسس ان الموشن جرافيكس بيفيدكم اكتر، فممكن اطلع معاكم في فيديوهات شات او يعني اتكلم فيها كلام عام عادي جدا. طيب انا هتكلم دلوقتي على الشانل وهرد على بعض الحاجات يعني. اتمنى ان اكون مفيد يعني في الجزء ده. طيب، القناه اول ما ابتدت قناه مستر الجوريزمز كان الهدف الاساسي بتاعها آمم، حاجة واضحة وبديهية وسهلة جدًا، الcompetitive programming أو البرمجة التنافسية، إن الناس تبدأ تتعلم برمجة تنافسية بشكل مختلف، لإن كان في resources موجودة أو كان في مصادر موجودة للتعلم، ولكن أنا كنت شايف إن لأ، يعني ممكن نطلّع حاجة أقوى من كده وحاجة ممنهجة أفضل من كده. فالقناة بدأت بالهدف ده، ونظرًا لإن أنا في الجامعة ما لقيتش حد يساعدني في الموضوع ده خالص، يعني أنا كنت باتعلم لوحدي، وكنت لمّا باروح للناس يعني باحاول أطلب منهم مساعدة، كان حتى الناس اللي شاطرة وعندها نية تساعد، ممكن ما يكونش عنده أحسن مقدرة في توصيل المعلومة، فكانت بتبقى مشكلة. ومن هنا جات لي الفكرة بعد كده. أنا قعدت حوالي سنة بافكر في الفكرة، اللي هو أنا عايز أعمل قناة تشرح competitive programming، بس عايز الناس تفهم. طيب وده موضوع صعب، طب هاعمل إيه عشان الناس تفهم؟ فهنا كانت فكرة الانيميشن، ان انا استعمل جرافيكس او ان انت تشوف الحاجة فتبدأ تربط معاها اكتر وتفهم اكتر. فالموضوع يبقى بالنسبة لك كأنك بتشوف فيديو انيميشن، مش مجرد ان انت قاعد في القناة. طيب، الموضوع مجاني تماما، وعلى فكرة يعني حتى بعد كده انا هفضل انزل فيديوهات فور فري. ولكن الناس اللي برضو سألتني على الكورس عشان اسرع. يعني الكورس هو محتوى احنا هننجز اسرع وهنحل اكتر طبعا، لان ده انا بفرغ لك وقت من وقتي، يعني بفرغ لك من وقتي مخصوص عشان اقعد معاك، فده ما ينفعش يبقى فري. لكن بالنسبه للقناه نفسها، القناه فري، بس انا بنزل فيديوهات على القناه وقت ما ابقى فاضي. لكن هنا انا بفضلك، يعني اتمنى ان انتوا تبقوا لاقطين الفرق، ومش ناوي اوقف فيديوهات، لكن طبعا بطول عشان انا لوحدي في القناه على فكره، يعني مفيش اي فريق عمل، تمام؟ هو انا فرد في القناه، فانا اللي بعمل اديت. انا على فكره شغال موشن جرافيكس او اشتغلت موشن جرافيكس، فانا عارف موشن جرافيكس. اشتغلت كودينج انستراكتور، اشتغلت داتا ساينس، فانا يعني الفكره ان انا عندي سكيلز كتير، فده مساعدني في القناه. فانا بس حبيت اطلع بوشي يعني اسلم على الناس. وكمان اقول لكم الفتره الجايه يعني الحاجات اللي انا بحاول اركز عليها، الحاجات اللي انتوا بتطلبوها عشان الوقت. فانا لقيت ان الناس مثلا عايزه جراف وديناميك بروجرامنج فانزلهم، الناس عايزه كورس عشان تنجز انزل كورس، وهكذا. طيب، انتوا بقى يعني باطلب منكم الدعم طبعًا، لإن يعني عيب يا جماعة. القناة على فكرة على الذكر، القناة بقى لها 4 سنين، ففي خلال ال4 سنين دول وصلت ل11.000. أنا عملت قناة gaming ليها علاقة بالgaming يعني أو الألعاب، في سنة واحدة وصلت 4000 وما كنتش مهتم، يعني أنا ما كنت باقعد عليها ألعب، ما باعملش أي حاجة تاني أو باحكي قصة اللعبة، ما كنتش مهتم بيها أوي. فأنا فاهم إن المحتوى العلمي ما عليهوش hype أو ما عليهوش مش عارف بنسميه إيه. بس أتمنى إن أنتم تشيّروا المحتوى ده. حلو، ليه؟ لإن حاجة زي كده المفروض تنتشر. المحتوى العلمي بالذات المفروض يبقى ليه تقدير أكتر من كده، أنا شايف كده، يعني دي حاجة بتصعب عليّا جدًا لمّا أشوف ناس بتعمل محتوى علمي، لإن أنا حاسس بالموضوع ده. حلو، أو مثلًا على فكرة أنتم يعني مش عارف أنتم شُفتوا القناة والّا لأ، بس أنا مثلًا باقعد في الفيديو اللي هو اللي أنت شايفه في 4 دقايق ده، أنا ممكن أعمله من 4 ل8 ساعات، ده minimum. عشان بيبقى فيه motion graphics، بيبقى فيه فكرة، بيبقى فيه study، بيبقى فيه المسألة، بيبقى فيه الcoding، بيبقى فيه كام حاجة أنا باقعد أراجعها، فالفيديو بيطوّل، تمام؟ إلا طبعًا لو في سلسلة وأنا عارف وأنا شرحتها قبل كده، فأنا مش محتاج أذاكرها، فهتقعد معايا مثلًا من ساعة لساعتين edit بس عشان الmotion graphics وكده، فمش هتطوّل أوي. لو حاجة أنا عارفها أو شرحتها قبل كده. لو حاجة حتى أنا عارفها وما شرحتهاش قبل كده، لازم أخش أراجع عليها، دي معلومة الناس برضه ما بتبقاش عارفاها. ليه؟ عشان أولًا ما أقولش معلومة غلط أو أحاول بقدر، يعني طبعًا جَلّ من لا يسهو، يعني لو قُلت معلومة غلط اعذرني أو صحّح في الكومنتات عادي.
عشان ما اقولش معلومة غلط، وكمان عشان باراجع لنفسي، يعني باحس إن أنا فرصة حلوة إن أنا أبدأ أراجع المعلومة دي. طيب، آمم، يعني ده كده شوت بسيط أو فيديو بسيط، هدفه بس دردشة مع الناس، وإن أنا أطلع بوشي عشان أنا باطلع بوشي ساعات بس قليل أوي، فبرضه باشمهندس أبو بكر هو صاحب الفكرة، منشنه تحت الفيديو. ويعني ده باختصار كل اللي أنا كنت عايز أقوله في الفيديو ده، وكالعادة يعني دايمًا باقول لكم ابتسموا واستمتعوا بالفيديوهات. وحاجة تانية يعني الناس اللي بتشوف أنمي، هذا التيشيرت العظيم هو أيوه، فين بقى؟ أيوه، هذا التيشيرت العظيم هو تيشيرت إيتاشي اللي أنا لابسه، حلو. بغض النظر عن هنتفق أو نختلف على إيتاشي، حلو. أنا مختلف عليه عامةً، بس التيشيرت كان عاجبني للأمانة. المهم يعني ده فيديو دردشة بسيط بس، عشان أتكلم مع الناس أو أطلع بوشي، ويعني الناس تبقى شافتني وشافتني وأنا باتكلم عادي، يعني دي حاجة. وحاجة كمان لو حد حابب يسأل على حاجة يسألني، أنا في ناس كتير بتبعت لي على ديسكورد، وفي ناس كمان بتبعت لي على الفيسبوك بيج بارُد عليها، ما باردش على الخاص في الفيسبوك، اعذروني لإن أنا كنت باضيف ناس على الخاص في الفيسبوك، فكانوا بيعملوا مشاكل وحاجات كده، فما بقيتش أضيف حد على البوستات بتاعة الفيس، أو الفيس الخاص بتاعي الشخصي بتاعي باضيف عليه يعني الفاميلي بس، العيلة بس. والبيج أنا بارُد عليها على طول، أو الديسكورد أنت ممكن تخش هارُد عليك على طول voice حتى، يعني ممكن تكلمني عليه. وفي ناس بتكلمني على الواتساب، على نمرتي الشخصية برضه، فعادي يعني. دي حاجة، بس يعني ده كل اللي أنا تقريبًا كنت عايز أقوله، مش عارف في حاجة نسيتها تاني والّا لأ؟ آه، ممكن أنا تقريبًا محتاج أحلق دقني، مش عارف. أنا بس قُلت أطلع يعني تعرفوني أو تسمعوني وأنا باتكلم، لو حد حابب يتكلم معايا بأي شكل يتفضل، لو حد حابب في topic عايز يكمّله. ملحوظة، أنا هدفي الفترة الجاية إن أنا أخلّص لكم بس الplay lists اللي ناقصة، اللي هي graph وdynamic programming. recursion على فكرة هي خلصانة، يعني الناس اللي بتسأل هو أنت فاضل لك يعني حرفيًا اللي أنت خدته في الrecursion أنت المفروض تحل مسائل بس، يعني لو خدت الplay list دي، لو أنت لسه مش شاطر في الrecursion فأنت محتاج تحل. آمم، ممكن أجيب لكم مسائل تاني، بس صدقوني إن أنا أحل قدّامك مسألة لازم تحلها لوحدك ولازم تجيب wrong فيها لوحدك. لو ما عرفتش تحلها، في عندنا بلاي ليست اسمها مسائل المتابعين، الناس لما نزلت المسائل انا حليت، بس الناس ما بعتتش حاجه تاني، ممكن تبعتوا لي برضه تحت في الفيديو ده. بس وبالنسبه يعني للبلان بقى بتاعت الكورسات اللي قدام، هو هيبقوا كذا ليفل. اول ليفل يعني لقيت الناس، كنت منزل اول ليفل الناس ما تعرفش حاجه عن البرمجه، فلقيت ان معظم المتابعين، لا معظم المتابعين عارفين اصلا لغه برمجه وعايزين بس الجوريزم، فحطيت الموضوع الجديد ان هو نخش بقى على الاس تي الز والماس، ده اول ليفل. بما ان يعني يعتبر الناس اوريدي عارفه لغه برمجه فمش محتاجين ده. طيب انا مش عارف ليه مسكت القلم ده فجاه، بس تمام. آم، بعد كده الليفل الجاي هو انا متوقع ان هيبقى عليه اكتر عدد حجز، عشان هيكون ريكيرجن وديناميك بروجرامنج، ده اللي انا هنزله ككورس. فده طبعا هيبقى حل كتير، هيبقى عدد كبير، فانا متوقع ان ده هيتحجز. ملحوظه برضو، اول مجموعه معايا يعني انا احنا خلصنا اول شهر، احنا في تاني شهر، وفي مجموعه تانية حجزت انا ما ردتش عليهم لسه، عشان الناس اللي معايا بس كنت مستني انزل ريفيوهات بتاعتهم، عشان انزل لكم ريفيوهات على القناه تشوفوا ايه ردود فعلهم. فهم هيبعتوا لي وانزل لكم ريفيوهات، هم يعني انا شايف كويس، في بروجرس كويس. انا اصلا يعني كنت حاطط ستاندردز اقل من كده، هم عدوا الستاندردز دي. في ناس ابتدت تحل مسائل لوحدها، في ناس بتخش كونتستات لوحدها، في ناس بتحل ليفل مسائل يعني اكبر من اللي انا توقعته. يعني توقعت بس هو ده الهدف ان انا اخدك من نقطه A لنقطه B. برضو الهدف مش ان انت، دي نقطه تانية بقولها وهقولها تاني، مش الهدف ان انت تحل المسائل اللي انا بعرف احلها، الهدف ان انت تعديني. هتقولي ازاي اعديك؟ اقول لك بكل سهوله، لان انا بديك نوليدج بسرعه جدا. يعني نوليدج دي مثلا انا قعدت احصل عليها، مثلا نقول ان انا حصلت عليها في 3 4 سنين مثلا، فانا هديك النوليدج دي في 6 شهور. فحضرتك بقى معاك 3 4 سنين دول تبراكتس، فاهم؟ يعني تتمرن على النولج دي، فاللوجيك والسهل ان انت تعديني، ده مش صعب. ثانيا انا مش تارجت اصلا، يعني دي بقى نقطة تمام، مش تواضع ولا حاجة، بس بجد أنا مش تارجت. في ناس جامدة قوي، انت لو عايز تروح الاي سي بي سي فانت بتقيم مثلا لواحد زي تورست، بتبص على الناس التقيلة قوي، حلو، وده الهدف بتاعك في البراكتس. طيب انا ايه؟ انا هساعدك في الاول ان انا هديك بوش جامدة ان انت توصل مثلا اي بي سي او ليفل مسائل اي بي سي. ممكن دي، لان انا بقيت احل دي دلوقتي مش عارف ازاي، تقريبا دي حاجه اسمها learning by teaching. كان في نظريه على كده ان انت لما بتشرح حاجه كتير مستواك بيعلى فيها.
ما كنتش أعرف الموضوع ده، مع إني مش بpractice، يعني ما كنتش بpractice، بس لمّا جيت أحل لقيت نفسي باحل أفضل مما كنت بpractice عشان باشرح. فدي برضه حاجة. حاجة تانية، أنت ممكن برضه لمّا تذاكر الtopic أو تحل مسألة حاول تشرحها لحد، ده هيساعدك. كمان أنا حابب أشكر برضه باشمهندس أبو بكر في الفيديو ده، وأنا زي ما قُلت لكم أنا ما عنديش أي نوع من الرهاب الاجتماعي، بالعكس أنا شخص اجتماعي جدًا. آمم، يعني حتى معظم الناس حتى هتحلق دقنها قبل ما تطلع، بس أنا كسلت الأمانة، فأنا قُلت أطلع بنفسي يعني عادي. يعني المرة الجاية هاحاول أحلق دقني، وهاتكلم يعني معاكم كل فترة كده، هاطلع لكم فيديو بس بوشي، لو حد حابب يعرف أنا مين برضه أنا مش عارف إزاي ما قُلتهاش في العبقرية دي. أنا اسمي ماريو عيد عيد. أنا خريج كلية حاسبات عين شمس. اتخرجت سنة 2021. بعد السنة دي خدت إنترنات كتير remote، إنترنت في الdata science. بعدها اشتغلت فترة family business، إحنا كان عندنا business كده في الfamily، فطبعًا بعدت عن المجال شوية، وهي دي الفترة اللي كنت بانزّل فيها فيديوهات كتير، عشان تبقوا عارفين يعني. والفيديوهات دي هي اللي خلّتني إيه بقى keep up مع المجال. بعد كده اشتغلت فترة في المجال، آمم، ما قعدتش كتير برضه، قعدت حوالي 6 شهور. بعد كده ركّزت شوية في business خاص بيّا وهكذا. طبعًا عشان برضه الdata science مش موجودة أوي في مصر، فأنا المجال بتاعي مش بسهولة you can find يعني. وأنا برضه picky، يعني ما باحبش أروح لأي حاجة، بس أنا طبعًا عشان عندي backup plan، أنت ما بتعملش كده لو ما عندكش backup plan. يعني ده كده أنا باختصار يعني. طبعًا أنا في فترة الجامعة دخلت مسابقات كتير computer programming، دخلت مرتين ECBC على مستوى مصر. فاكر أحسن مرة ليّا كان 56 على مستوى مصر. وبعد كده لمّا كان مستواي حلو أوي، نشكر ربنا رجلي اتكسرت، فما دخلتش. فدي كانت كوميديا يعني، دي كانت أكتر سنة مستواي كويس، كنت حاسس إن أنا هاخش أعمل حاجة، فيالّا بس خير يعني. المهم إن أنا يعني في الفترة دي أدركت إن في فجوة كبيرة أوي في الحتّة دي. يعني يا إما اللي بيقدّم المعلومة عنده علم كبير أوي مش قادر يوصّله لك، يا إما اللي بيقدّم المعلومة قدرته على الشرح مش أحسن حاجة، يا إما أصلًا المعلومة ما كانتش موجودة ساعتها. طبعًا دلوقتي بقى في resources كتير، بس برضه أنا شايف إن ما فيش حد حقق المعادلة بتاعة اللي هو he is a reference. يعني إيه a complete reference؟ أنا أخُش لو خدت كل حاجة من هنا تمام. طبعًا ده مفهوم، لإن أنا شايف إن جزء كبير من الموضوع مُعتمد على الpractice. يعني هي فعلًا sport. نفس فكرة الgym، لو حد بيروح gym، أنا ممكن أقول لك التمارين و4 في 10 وتتمرّن إزاي. 4 في 10 دي هتبقى العب لي بنج، العب لي كتف، 4 في 10. بس في الآخر مهما قُلت لك أنت مش هتعمل عضلات غير لو نزلت وشِلت بنفسك. أنا في الآخر ما أقدرش أشيلك. حلو، يعني برضه دي حاجة معروفة. تلاقي مثلًا مدرب شاروخان، لو حد يعرف شاروخان ممثل عالمي، راجل جسمه رياضي وsix packs وبتاع. الراجل ده المدرب بتاعه بكرش. حلو فليه؟ لإن حرفيًا شاروخان بينزل ويعمل مجهود، فأنت عشان تسبق أي حد في الحتة دي لازم تpractice. يعني هي ما فيهاش short cut، عشان برضه إيه، ما حدش يخدعك، إلا لو أنت استثنائي أو أنت شخص مثلًا يعني gifted أوي. بس هو الموضوع حتى لو أنت talented لازم تpractice. والموضوع مُعتمد على في knowledge هتاخدها، بس الجزء الأكبر منه practice. الknowledge هتدّيك دفعة قوية، الknowledge في وقت معيّن. يعني recursion وdynamic programming دول حاجة essential، حاجة أساسية، حاجة لو أنت اتعلمتها هتنقلك من level لlevel تاني. يعني أنت مجرد ما بقيت تعرف تحل recursion وdynamic programming فأنت هتحس إن أنت اتنقلت. أنت عارف اللي هو new topics في المسائل unlocked كده، أنت ممكن تبُص للمسائل اللي أنت كنت بتحلها بطريقة تانية أصلًا. فدي حاجة مهمة. ولكن برضه مع الtopic هيبقى في الآخر اللي بيpractice غالبًا هيbeat اللي مش بيpractice. حلو، زي الgym. يعني أنت بتلعب كل يوم، فجسمك هيبقى رياضي، هيبقى شكله حلو، هتقدر ترفع أوزان أكتر من اللي ما بيتمرنش. فهي at the end of the day في جزء كبير عليك، جزء practice. ما تخلّيش حد يخدعك يعني بالحتة دي. حاجة كمان أنا باقولها وهاقولها تاني، آمم الIQ ما بيتقاسش بس بقدرتك على حل المسائل يا جماعة. مش معنى إن أنت ما بتعرفش تحل مسائل يبقى أنت شخص غبي إطلاقًا. أنت ممكن تكون شخص عبقري في حتة تانية. ممكن تكون أنا باكلمكم كواحد كان عندي المعاناة دي في الجامعة مثلًا، إن أنا كنت في الأول الإيهات والبيهات. أنا أول ما دخلت كنتش باعرف أحل إيه، طبعًا ما كنتش لسه أصلًا عارف لغة برمجة، لسه داخل الكلية، كنت حابب إن أنا أخش المجال. فطبعًا كنت باقعد بقى في الA والB كتير جدًا في البداية، ما كنتش باعرف أحل. كنت باحس هو أنا غبي والّا إيه؟ في حين إن أنا مش غبي، يعني أنا أكاديميًا
كنت شاطر طبعًا قبل الجامعة، تمام. بعد كده ذكي اجتماعيًا، باعرف أتعامل مع الناس اجتماعيًا، لكن أنا ما كنتش عارف حتّة المسائل دي ليه، ما كانش في حد يguide me. ثانيًا الموضوع أنا ربطته بالذكاء وأُحبطت، لأ هو مش عارف أقولها لك إزاي، مش معنى إن أنت ما بتعرفش تحل مسائل، المسائل أو الcompetitive programming مش هي problem solving في المطلق. الproblem solving مفهومه أوسع من كده. problem solving مفهوم أوسع من الcompetitive programming. أنت ممكن تكون مثلًا مش شاطر في إن أنت تحل مسائل منطقية، بس مثلًا بتعرف مثلًا تعمل علاقات، بتعرف مثلًا تجيب فلوس، ما دي skill يعني دلوقتي كلنا محتاجين نجيب فلوس. ف يعني مش معنى إن أنت ما بتحلّش مسائل أو ما بتعرفش تحل مسائل يبقى أنت شخص سيء إطلاقًا. أنت ممكن أصلًا ما تعرفش تحل مسألة وتخش IQ test أو puzzle test تلاقي نفسك بتجيب أعلى من ناس بتحل مسائل، ليه؟ لأن هو ما فيش direct أوي أو علاقة direct ما بين الاتنين، يعني ما فيش direct relation ما بين الcompetitive programming والذكاء في المطلق، لأن الذكاء ده أنواع وأشكال وطرق. طيب هو حاجة برضه أنا قُلتها وممكن أقولها تاني مش عارف ينفع أقولها هنا والّا لأ، وده مش ترويج بأي نوع بس دي applications أنا باستعملها يعني. في applications خاصة بالpuzzles. ال وفي واحد منهم ألماني اسمه نيورو نيشن. أنا قُلت عليه قبل كده بس هاقوله تاني، أنا باستعمله daily، باستعمله يوميًا يعني، هو application حلو. وfree يعني، أو أي application من اللي هو فيه puzzles daily puzzles بتحسّن الbrain performance أو نسميها إيه، الإنتاجية بتاعة الدماغ يعني، وطبعًا مع رياضة. يعني أنت لو مبرمج يعني دي نصيحة من أخ طبعًا يعني، أرجوك العب رياضة، لإن إحنا بنقعد كتير أوي، فلازم تلعب رياضة، يعني لازم فاهم، يعني الحوار ده بيقلل العمر، تحس إن أنت قاعد طول اليوم كده بقيت بطة بلدي، فالموضوع لأ صعب يعني. وبس يعني أنا برضه مش عارف أتكلم في إيه أوي، بس أنا قُلت كل اللي عندي وقُلت أنا مين، وإيه اللي أنا باعمله، وطبعًا أنا dedicated للteaching. أنا اكتشفت إن أنا باحب جدًا حتّة teaching، أو حتّة الشرح، إن أنا أوصّل المعلومة وإن أنا gifted فيها، عشان تعبت فيها أوي في الأول. يعني أنا تعبت في الأول عشان أوصل للمعلومة، فبقيت أفهم إزاي واحد ممكن يعاني في حتّة معيّنة، فممكن أساعده أوي في الحتّة دي. ده غير إن أنا يعني يمكن هي دي حتّتي أوي، إن أنا أوصّل لك المعلومة. I was meant to teach. يعني ده أنا كماريو باختصار. أنا حاولت أعرّفك عن نفسي، by the way أنا شخص رياضي جدًا، يعني مش بانصحك برياضة ما باعملهاش، أنا شخص رياضي جدًا بشكل ما تتخيلوش دلوقتي يعني. فيعني أتمنى منكم كلّكم كده يعني كلّكم تبقوا أحسن ناس في الدنيا، واجتهدوا، ويعني ما حدّش يزعل من النتيجة أو يزعل إن هو ما حلّش مسألة، يعني الدنيا أبسط من كده. يعني ما تقعدش تكتئب عشان عادي عدّي، شوف أنت غلطت في إيه وحسّن من خطأك وخلاص. وربنا معاكم كلكم، ابتسموا واستمتعوا. وانا حاولت يعني ايه اطلع اقول لكم انا مين باختصار. فيديو ده فيديو دردشه كده بسيط يعني، مش حاجه كبيره يعني، فممكن تشوفوا وما تشوفوش يعني. وطبعا برضو اتمنى الدعم، لان زي ما قلت لكم المحتوى التعليمي بينهار. حلو يعني، عيب يا جماعه، عيب يا جماعه بقى لسه فاتح قناه ما حلو ما ليها علاقه بالجيمنج، او التفاهه توصل 4000 ودي بقى لها 4 سنين واصله 11000 بالعافيه يعني. عيب، عيب. انا بصيح شويه صح، بس قشطه يعني، صياح طرب فقشطه يعني. تمام. يلا، سلام وربنا معاكم واستمتعوا وابتسموا. سلام.